أوقعتنا في الدهشة، إننا الآن في روية غائرة، كيف نشجعك؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. الله أكبر. سبحان الله. ما شاء الله، ما سمعت بمثل صوتك. ما شاء الله. والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن
شاء الله سبحان الله، جعل الأستاذ يقطع المنازل لنيل المرام. اقطع المنازل شيخ. فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. أوقعتنا في الدهشة، إننا الآن في روية غائرة، كيف نشجعك؟ فاسعوا يفتح عليك. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض أسعدك الله، أسعدك الله طوال حياتك. واذكروا الله كثيرا واذكروا الله كثيرا زالت الحجاب من المحظورات. ذلكم
خير لكم إن كنتم تعلمون. دهشة على الدهشة، دهشة على الدهشة. ما شاء الله، كيف يتحقق منك سحاب الزمام. واذكروا الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وإذا إننا نحس كأن هذا المجتمع فوضوا وجوب ميلان القلوب إليك. والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. والله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله.
हजरात बैठ जाए यार, शर्म की बात है। سبحان الله، أحسنت وأجملت. كيف لا يتمايل القلوب؟ أنت الوحدة وعشاق التلاوة جمعاء. ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى آية بعد آية تجرنا إلى الشوق. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب فإن
أمرتنا أن نمد يدينا، أن نمد أيدينا الضراعة إلى الله سبحانه وتعالى أن يطيل بقاءك علينا. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ما شاء الله.